السلام عليكم. غاشي بنيكيل والقبائل المجاورة، nosotros بنيكيل ناما بيردي. حنا بنيكيل، كيقولك هذا المثل الاسباني ولا هذه المقولة الاسبانيه، حنا بنيكيل العرش خضر. كان شي خطا صحونا. اليوم جينا نهضروا على قبيلة بنيكيل. كاع كتسمعوا بنيكيل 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 بنيكيل، انا كيلي انا، ولكن ما عارفينش بنيكيل فين كاينين ولا الموقع ديالهم فين كاين. وكما تعرفوا بنيكيل راه ماشي قبيلة اللي صغيره. اليوم جينا نهضروا قبيلة بنيكيل او العرش الخضر فين كاينه. كاينه في الجنوب الشرقي ديال المملكة المغربيه. وهدا بنيكيل ما كاينينش غير في المغرب، كاينين حتى في الجاره الجزائريه. كما تعرفوا بان بنيكيل هما ثلاث جماعات: جماعة تندرارة ومعتركه وجماعه تابعه لبوعرفه، يقعون في الجنوب الشرقي ديال المملكة المغربيه، اللي اسم كيعرف بواحد الاسم اللي هو اسم الظهره. حبيبي على الظهره، وتابعه لاقليم فيكيك، وكتسمى بان اكبر قبيلة واوسع قبيلة كاينه في هذا الاقليم ولا كاينه في هذا الجنوب الشرقي ديال المملكة المغربيه، حيت كيمتد المجال ديال الحدود ديالها، كيمتد المجال ديالها الى ما بين الحدود الجزائر شرقا والى هوامش جبلية غرب الهضاب العليا غربا. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو الاول، وتسناونا في الفيديو الجوج نعطيكم الحدود ديال بنيكيل. نشوف قبل معز عليها بلاد الكل، انا كل ما نشوف نعمه.